الو. الو. الو، مرحبا، يعني عندنا مريض قالوا لنا بالعيادة ناخذه، علي حسون هاشم. شو اسمه بلا زحمة؟ علي حسون هاشم. لحظة دقيقة، والله ما لقينا هذا الاسم. شلون ما لقيت هذا الاسم؟ وعلي دورت هسه ما لقيته، روح تشوفه لا بالاسعاف لا بالعيان. بلا بلا، خليه ما تحكي وياه. الو. الو. الو، هاي يما. هلا يما. يما، علاوي وينه؟ شو اسمه؟ علاوي علي حسون هاشم. شو اسمه خاله؟ علي حسون هاشم. دقيقة بس ادور عليه. خاله، هو شنو حالته بالضبط؟ مضروب السيارة؟ مضروب سيارة. والله ما لقينا خاله. تعال تعالكم تعال. الو. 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 انا عمك. من انت؟ ابن عمك. من جاي؟ انا متوهجين بأسرع. من طويريد؟ من برا. اهلا بيك حياتي. ما لقينا اسمه والله. اروح وين؟ والله انصحك اروح للشماعة يا حبيب قلبي. وين؟ للشماعة. شو؟